صباح الخير. اليوم جديد. الفيديو ديال اليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم واحد العمل اليدوي يلاه غادي نبدا فيه. بغيت نتهنى من ديك لا فورنيتور اللي عندي نديرها في شي دي اي واي، و ان ميم طون منين غادي نبغي نطيب الفطور حتى ديال اليوم غادي ندخل لكم معايا الكوزينه ونشارك معكم واحد دو روسيت بارمي لي روسيت اللي غادي ندير اليوم في الليل ان شاء الله. في الحقيقه هذه القناه ديالي ماشي قناه ديال الطبخ، وانما قناه لان كنشارك معكم فيها مي جورني، شنو كنطيب، شنو كنصوب، بحال دابا في الاعمال اليدويه. يمكن البعض منكم غادي يستافد مني، ووحدين اخرين يمكن بالنسبه لهم ما كايناش الاستفاده. دونك انايا غير كنشارك معكم هذاك الشيء ديالي وصافي. كيف ما انايا كندخل اليوتيوب وكنستافد من بزاف ديال اليوتيوبر، كنقول مع راسي عندي دي شوز ا اوفرير، زعما دي شوز اللي انا كو جو كوني يمكن وحدين اخرين ما ماشي ما كيعرفوهمش، كيديروهم بطريقه اخرى. المهم انا كنوريكم طريقتي اللي كندير في كل شيء وصافي. هادشي اللي كاين دابا. غادي نوريكم شنو هو البروجي اللي ان شاء الله شي ان تران دو ترافايي دوسو، اي بي ابري غادي نمشيو غادي نشوفوا دوك لي روسيت اللي غادي نخربق اليوم في الليل وصافي. الله بعدا كاين واحد الصباح صراحه الشميشه في الحال زوين. واحد بعدا عنده هاد الجو هذا كيخلق الحماس، كيخلي الواحد يبغي يخدم ويبغي يدير شي حاجه. بون البروجي اللي كان خدامه فيه انا دابا هو هذا، ما عرفتش واش كتشوفوا مزيان. هادي مثلا بون نمشي نخدم. من هنا كتبان مزيان هادي الطبله، ما عرفتش واش كتشوفوها مزيان ولا لا. هادوك الميدات القدام عندي، هذيك شريتها من مراكش، هادي وقيلا تقريبا شي 6 شهور، وكانت اللون ديالها كولور بوا، زعما ليتي بروت باقي ما مصبوغه ما والو. انا شفتها عجبتني، قلت غادي ندير شي عمل يدوي بها، وان شاء الله عندي واحد الفكره في راسي وغنحاول نطبقها. بون هذا طبق تقليدي، ماشي طبق ميده تقليديه، وانا غادي ندخل على اون توش مودرن، وغنشوفوا من بعد كيفاش غادي تولي هاد الطبله. المهم في اليوم الصباح نضت صبغتها، كنتسنى تنشف، نعاود غدا ان شاء الله ندير لها اون دوزيام. اليوم ان شاء الله غادي ندير معكم اون سوب كي على بورتي ديال المكونات موجودين في كل بيت، مكونات سهله وبسيطه ابسط من البساطه. وغادي ندير معكم واحد نوع من المعجنات. هذا النوع ديال المعجنات حتى هو فيه مكونات بسيطه، ولكن غير المذاق ديالو مغير على العطريه اللي فيه، مغير على العطريه اللي كنديرو حنايا. فيه الكوري، اللي كيبغي الكوري يديرو، اللي ما كيبغيش يقدر يدير العطريه ديالنا اللي كنديرو هنايا في المغرب. وانا بصراحه انا ملي كنكون كنطيب كنبغي يكونوا الاطباق متنوعه في المذاق، ماشي ديما حنايا الفلفله حمراء، الكمون، سكينجبير، ديما اون ريست توجور دون لو ميم غو. يفو واحد يديفلوبي لي بابي ديالو ويبدا يدير عطريه واحده اخرى، لان العطريات الاخرين تا هما غير حنا خصنا نولفوهم. دونك هادشي اللي كندير انا باغ اكزومبل. الماكله ما كنحط وحده ما كتشبه الاخرى في الشكل ولا في المذاق. بون يلا نبداو على بركه الله.
هادو هما لي زانغريديون اللي غادي نصوبو بهم لا سوب ديالنا. الوغ كاينه معلقه ديال كونسونطري دو طوماط، عندنا المحمصه، عندنا الفول اللي يابس، قزبور، عندنا جوج مطيشات فريش، ثومه، نص ديال الكروم، الملحه والابزار. واحد العنصر اللي غادي يعطي المذاق زوين لهاد لا سوب هو الخليع. بالنسبه للمقادير، انا هنايا عندي المحمصه عندي 100 غرام، وهنايا عندي 100 غرام ديال الفول، وعندي هنايا جوج قبطات ديال القزبور. المهم انا حيت دايره لا كونتيتي ديال 5-6 الناس، اللي عندهم اكثر من 5 ديال الناس يقدروا يدوبليو العبار. اول حاجه كنبداو بها هو الماء. نجيب واحد 1 لتر ديال الماء، كنلوحو فيه الفول، كنلوحو المكور. كنحركو هاد العناصر على ما طاب لينا، غير نحسو بالفول طاب عاد نزيدو العناصر الاخرى. ما نخليوش الفول كيطيب بزاف لانه غادي يهرى وما غاديش تجي هاد لاصوب زوينه. كيف ما لاحظتوا هنا انا ما دايره لا عطريه لا ملحه لا والو، حتى يطيب شي شويه الفول عاد ندير العطريه. غتسمحوا لي هنايا مشات لي اللقطه اللي زدت فيها القزبور، مطيشه محكوكه، الثومه، الملحه والبزار. نزيدو معلقه ديال الكونسونطري دو طوماط، معلقه واحده، وغادي نزيدو الخليع. هذا اختياري كيف ما كنقول لكم، واللي ما عندوش هذا الخليع هو نورمالمون كتجيب بداك ما كيتسمى اكريش، داك اللي كيكون لتحت في الخليع، دوك الطراف الصغيورين، واللي ما انا ما عنديش هذوك الطراف ودرت الخليع. وهذه محمصه بيان سور ما غاديش نديرها كلها سينا غتجي ثقيله بزاف. غندير نقدر ندير 4 ديال هادي. المحمصه كديروها على انا بحال دابا كنبغيها خفيفه، ما كنديرش المحمصه بزاف، كندير شويه ديال المحمصه ولا شفتها جاريه كنزيدها واحد المعلقه ديال الشوفان باش كتختر ديال المرقه شي شويه. نديرو معلقه حتى لجوج تاع الشوفان باش كتختار المرقه شي شويه، ما كتجيش مميعه. نحسو بالمحمصه ديالنا طابت صافي نطفيو عليها. فوالا ملي داك شحال زوين
المهم باش نسموها كل واحد يدير اللي بغا، اللي يقدر، اللي كاين اللي يدير الخلاع، كاين اللي غادي يدير كنور، بغيتو ديروا فيها حتى طاق تاع الدجاج ديال الصدر يطيب معاها. ولكن لا باز ديال هاد الصوبه هادي لا لحم لا دجاج لا والو، لا باز ديالها هو الكرنب والفول والقزبور، هذه هي لا باز. مي هاد الخليع اللي زدتو انا هذا شي غير اجتهاد مني صافي. على ما طيب لا صوب ديالنا غادي ندوز ندير معكم واحد النوع من انواع المعجنات اللي كتجي حتى هي لذيذه بزاف. غادي نعطيكم المقادير ومن بعد غادي نوريكم الطريقه كيفاش كنصوبوهم. هنا عندي بطاطا، هنا عندي شي 200 غرام حتى 300 غرام تاع الدجاج مقطع طريفات، وهنا عندي بصله كبيره مشلوضه ولا 2 بصلات صغار، وهنا عندي الكوري والملح بيان سور، اللي بغى يزيد السودانيه يزيدها. لا انا ما عجبنيش هاد لا كولور جون، غير بغيت يكون فيها شويه ديال لا كولور، زدت عليها هاد الجبانه. وهادي سي اون ريسيت كي اكزيست بحال السموسه ديال الهنود، يزيدو عليها هكا الجبانه. لهاد الشكل ديال المعجنات كنحتاجو 2 انواع ديال العجينه، عجينه كتعجن غير بالماء، وعجينه واحده اخرى كنعجنوها بالزبده وكنخلطوهم، عاد كنفاصونيو بهم لي شوسون. هادو الشكل ديال لي شوسون ولكن هما مقليين. الوغ العجينه الاولى غادي نحتاج 400 غرام دو فارين، راني درت فيها شويه ديال الملحه، غادي نحتاج 2 معالق كبار ديال الزبده، وغادي نحتاج كاس تاع الماء، وغنبدا نخلط. الطريقه ديال تاعنا خلينا لو بوني ديال الحمام. دابا غندوزو العجينه الثانيه اللي فيها 200 غرام دو فارين و 150 غرام دو بور. وهذه حتى هي غادي نديرو لها ان بوني روز. ناخدو العجينه الاولى، العجينه بالماء
كنصلحوها بحال هكايا. كنزيدو عليها العجينه ديال الزبده. كنجمعو بحال هكا. في هذه المرحله هذه من تكونوا كتلويو في العجينه حاولوا تزيروها باش ملي نجيو تعمروها ما تحلش لكم، حيت هي الشكل ديالها غيجي بحال مورق. واحد الطريقه اللي الا ما كانتش مزيره العجينه ممكن تحل لكم وانتم كتعمروها. بون هذه هي لافارس، خصنا نتسناوها حتى تبرد. الا درناها وهي سخونه مع هاد العجينه فيها الزبده غادي تذوب لينا وغتقطع لينا. كنقطعو العجينه في هاد الشكل هذا. كندلكوها هكا شويه. كناخد لافارس بحال هكا. صدقوني هاد المعجنات عرفتي راه لذاذ بزاف. اللي ما عجباتوش هاد الطريقه ديالي ولا اللي ما عجباتوش باغ اكزومبل لافارس يقدر يدير اون اوتر فارس. انا كنعطيكم غير الفكره و شي اخر اجتهاد منكم نتوما. كل واحد يدير لا فارس اللي هو مرتاح فيها. درت بزاف وخرجت لي لا فارس، ولكن انا نعاود وحده اخرى. الشكل ديالها كيجي بحال الحلزون. شوفوا الشكل ديالها كي كيجي داك لو ميلانج ديال لي دو بات كتجي بحال ان اسكارغو. هي نورمالمون نحاولوا انه لا فارس ما تخرج ليناش من الجناب باش نعرفوا نطويوها. دابا هذا القياس هذا كنقبضها كنطويها هكا على جوج، كنسدها من الجناب دابا هو الاول. لا فارس ما خصهاش تخرج لينا بحال هكا. من بعد كنجي لهنا وكندير
كنطويها بحال هكا. اللي ما عرفاتش دير هاد الحركه هذه اللي كندير انا، تقدر تسد لها الجناب غير بون فورشيت. شفتوا الشكل ديالها كي كيولي بحال هكايا. الفيديو ديالنا غادي يسالي هنايا ان شاء الله، وكنتمنى يكونوا هاد جوج وصفات عجبوكم، ونتلاقى معكم في الفيديو الجاي.